السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا غادي نشوفو في هاد الحصة هادي تمارين في الدرس ديال لا سينيماتيك دو بوان ماتيريال. دونك التمرين الأول يعني un exercice simple. On considère un point matériel M se déplaçant dans un référentiel R O X Y Z muni de la base IJK. Les coordonnées du point M dans le référentiel R sont données par x de t égale à t plus 1, y de t égale à t carré plus 1 et z de t égale à 0, t étant le temps. La première question, donner l'équation de la trajectoire de M dans R, en déduire sa nature. غادي نشوفوا دابا كيفاش كنقدروا نحدوا ليكواسيون دو لا تراجيكتوار رغم انه ديجا شفتوا هاد القضيه هادي في الباك. دونك يعني عادي جدا غادي نحاولوا نإليمينيو لو طون. دونك on a x de t كتساوي t plus 1 et y de t كتساوي t carré plus 1. بما ان z de t كيساوي 0 كيعني ان هاد لو موفمون هذا est un mouvement plan. mouvement plan لانه ما عنديش حركه في z. دونك mouvement plan يعني الا كانت عندي حركه غير في جوج لي زاكس هنا ماشي بالضروره زاد هو اللي يكون نول باش نقولوا موفمون بلون، ممكن اي واحد فيهم يكون نول وغادي يكون عندي ان موفمون بلون يعني حركه مستويه. دونك شنو غادي نديرو هنا؟ غادي نخرجوا لو طون من هاد لي زيكواسيون من وحده فيهم ونعاودوه في لوطر. اسهل وحده هي ناخذوا لو طون من تي لان من اكس عفوا، لانه الا خديناه من ايغراك عندي ميمكنش نخرج تي مباشره حيت غادي يولي عندي ندير لا غاسين دو ايغراك موان 1 اولا موان لا غاسين دو ايغراك موان 1. لذلك نخرجوا من تي يعطيني بلي من اكس عفوا يعطيني بلي تي كيساوي اكس موان 1. دونك y كتساوي اكس موان 1 او كاري بلس 1. نقدر نشر هادشي هذا غادي يعطيني بلي y كتساوي اكس او كاري موان 2 اكس بلس 1 بلس 1 يعني بلس 2. وهاد ليكواسيون هادي اللي هي اكس او كاري ناقي جوج اكس زائد جوج هي ايكواسيون ديالاش؟ هادي راه ايكواسيون. دونك سي اون ايكواسيون يعني ax au carré plus bx plus c équation d'un parabole شلجم d'un parabole. دونك شنو غنستنتجو؟ ان هاد لو موفمون هذا لا ناتور ديالو هو ان موفمون parabolique. دونك لو موفمون étudié est un mouvement plan. est un mouvement parabolique. La deuxième question, calculer la vitesse v et l'accélération gamma du point M. Donc هذا سؤال مباشر يعني غادي نحسبوا غير les dérivés de. Donc on a la vitesse de M par rapport à R شنو كتساوي كيف ما كنعرفوا يعني في لي كوردوني كارتيزيان كتساوي x بوين سويفون لو فيكتور اي اكس. هنايا مبدلين ليا لا باز مسموها اي جي كا، فانا غادي نمشي على حساب التمرين فغندير x بوين فوا اي بلس y بوين فوا جي بلس z بوين فوا كا يساوي x بوين يعني لا ديريفي ديال t بلس 1 شنو هي واحد. دونك غتبقى عندي i بلس لا ديريفي ديال y يعني t كاري بلس 1 شنو هي لا ديريفي ديالها؟ هي دو t فوا جي بلس زد بوان راه هي زيرو. دونك تبقى لي غير بهاد الشكل هذا. ثم من بعد لاكسيليراسيون اللي كتساوي x دو بوان سويفون i بلس y بوان ولا y دو بوان سويفون جي بلس z دو بوان سويفون ك يساوي لا ديريفي ديال واحد يعني داكشي اللي مضروب في i هي زيرو. دونك هداكشي اللي سويفون i غادي يحيد. لا ديريفي ديال جوج تي هي جوج دونك كتبقى لي 2 فوا جي ولا ديريفي ديال زد دو بوان يعني لا ديريفي ديال زيرو هي زيرو دونك كتبقى لي غير 2 فوا جي. دونك هذا هو لو فيكتور اكسيليراسيون. Passons à un deuxième exercice. Donc بطبيعة الحال نتوما كتحاولوا مع التمرينات كتشوفوا الجواب من بعد. Dans un référentiel R, un point M décrit un cercle de centre O et de rayon petit r avec une vitesse v de M par rapport à R. Deux modules V0 sur 1 plus alpha t
où V0 et alpha sont deux constantes positives. La première question, calculer l'abscisse curviligne S de t du point M, sachant que S de t égale à 0, كتساوي 0. Donc هنايا كنهضروا على la base de Freinet, حيت هاد l'abscisse curviligne شفناه في la base de Freinet وكنعرفوا l'expression ديالو. يعني في la base de Freinet شنو هي العلاقة اللي كانت عندنا؟ Donc العلاقة ما بين l'abscisse curviligne مع le module de la vitesse. La première question. Donc on a S de t, ou la vitesse, le module de la vitesse, شنو تساوي؟ كيساوي ds sur dt. ومن هو هادشي غيعطيني بلي ds كتساوي لو موديول ديال في، انا غادي نرمز له ب في فوا دي تي، وهادشي هذا كيعطيني بلي اس الانتيغرال ديال دي اس هو اس كتساوي الانتيغرال ديال في فوا دي تي. يعني هاد الانتيغرال بطبيعة الحال كنقصدو بيه بريميتيف لانه ما عنديش لي بور. دونك شنو غادي يعطيني هادشي هذا؟ غادي يعطيني بلي اس دو تي كتساوي الانتيغرال بالنسبة لفي راه عاطيني لو موديول ديال في كيساوي في زيرو sur 1 plus alpha t dt يساوي v0 غادي تخرج برا لانها كونستونت غتخرج من الانتغرال، غادي يبقى لي الانتغرال ديال 1 على 1 بلس الفا t. دونك عندي 1 على ax بلس b. هنايا غادي نضربو في الفا الفوق والتحت تتبقى ليا، دونك غادي نقسم هنا على الفا وغادي ندير الانتغرال ديال الفا sur 1 بلس الفا t dt. كنلاحظوا انه الفا راه هي لا ديريفي ديال 1 بلس الفا تي. دونك هادشي هذا شنو كيعطيني؟ كيساوي في زيرو سور الفا، لا بريميتيف ديال هادي راه هي ال ان ديال لا فالور ابسولو دو 1 بلس الفا تي. ديجا الفا موجب و تي موجب، دونك نحيدو لا فالور ابسولو ونخليوها ال ان دو 1 بلس الفا تي بلس كونستونت، ما نساوش لا كونستونت. ولكن كيفاش غادي نحدو هاد لا كونستونت هادي؟ بهاد لا كونديسيون انيسيال اللي عطيني S de t égale à 0 كتساوي 0. دونك هادشي اللي غندير هنايا، دونك S de 0 كتساوي من جهة V0 sur alpha فوا ln ديال 1 بلس alpha فوا 0 يعني ln ديال 1 بلس لا كونستونت، يعني كيساوي لا كونستونت لأنه ln de 1 égale à 0 ومن جهة أخرى كتساوي 0 d'après l'exercice. دونك لا كونستونت كتساوي 0 وهادشي غيخليني نستنتج بلي S de t égale à V0 sur alpha fois ln ديال 1 plus alpha t وهذا هو S en fonction de temps. La deuxième question. En déduire la durée du premier tour effectué par le point M. يعني هنايا عندي un point M décrit un cercle، يعني هذا un mouvement circulaire، وعرفت شنو كيساوي S de t. ولكن بغينا شحال هي المده الزمنيه باش يكون هاد لو بوين ام هذا دار دوره كامله على هاد لو سيركل. ديال الطريقه راه باينه، كنعرفوا انه الا دار لو بوين ام دوره كامله كيعني ان اس شحال كيساوي 2 بي. داكشي علاش هنا قالوا لي لو بروميير تور، لانه في لو دوزيام تور غادي يكون 4 بي، 2 بي زائد 2 بي. في لو تروازيام تور غادي يكون عندي 6 بي. دونك هنا لو بروميير تور شحال غادي يكون عندي اس كيساوي 2 بي. فغادي نحل المعادله ونحدد شنو كتساوي تي بكل بساطه. دونك لا دوزيام كيسيون اس دو تي نسميها مثلا تي بريم ونسميها تي ان تساوي 2 بي. غادي يعطيني هادشي هذا باللي في زيرو سور الفا فوا ال ان ديال 1 بلس الفا فوا تي ان كتساوي 2 بي. غادي ندي هذيك في زيرو سور الفا للجهه الاخرى، فغيبقى ليا 1 بلس الفا فوا تي ان. غادي ندخلو ليكسبونسيال في الجهات بجوج لانه الهدف ديالي انا هو داك التي اللي كاين لداخل في الالان، يعني غادي ندخل ليكسبونسيال وغادي تبقى ليا من الجهه الاخرى 2 بي فوا الفا سور في زيرو، يعني ليكسبونسيال 2 بي الفا سور في زيرو. وهادشي غادي يعطيني بلي تي ان تساوي ليكسبونسيال اولا 1 على الفا fois l'exponentielle 2 pi alpha sur V0 moins 1. ندوزو للسؤال الموالي. Exprimer gamma de M par rapport à R، يعني l'accélération du point M
ولكن dans la base de freiner. يعني باش نexprimer l'accélération dans la base de freiner كاين انه خاصني l'accélération normale et l'accélération tangentielle. فكيفاش غادي نحصلوا عليهم من هنايا؟ اول حاجه l'accélération tangentielle واضحه جدا لانها كتساوي لا ديريفي ديال دي في ديال لو موديل ديال في بارابور او طون. دونك غادي نديرها وغادي نحسبها مباشره. دونك نبداو بهاد القضيه ومن بعد نشوفوا كيفاش نديروا l'accélération normale. دونك اون في يعني لو موديل ديال لا فيتيس شنو كيساوي واحد على واحد بلس الفا تي اولا في زيرو على واحد بلس الفا تي. دونك دي دو في سور دي دو تي اللي كيساوي ا تي يعني لا كومبوزون تونجونسيال دو لاكسيليراسيون دون لا باز دو فريني كيساوي في زيرو لا ديريفي ديال واحد على واحد بلس الفا تي هو ناقص الفا على واحد بلس الفا تي او كاري. دونك هادي لاكسيليراسيون طونجونسيال. بالنسبه لاكسيليراسيون نورمال غادي نطبقوا مباشره لا فورمول اللي عندنا في الدرس اللي هي ان تساوي في كاري سور ار تساوي. بالنسبه لفي كاري ليكسبرسيون ديالها هنا ار ما عندناش فيها المشكل لانه عندنا ان موفمون سيركولير وعطينا لو غيون ديالو متفقين. دونك ما كاينش اشكال في ار في هذه الحاله هذه. ثم غادي نحاولوا عندنا ليكسبرسيون ديال في فغادي نعوضو مباشره. غادي تبقى ليا في او كاري سور 1 بلس الفا تي او كاري هنايا كنرمزو الار ببوتيت ار. دونك ليكسبرسيون هي في زيرو او كاري سور ار فوا 1 بلس الفا تي او كاري. وبالتالي الا بغينا نكتبو دابا لاكسيليراسيون دونك غاما دو ام بارابور ار كتساوي l'accélération tangentielle ناقص alpha fois v0 sur 1 plus alpha t au carré fois le vecteur unitaire كنا سميناه طو plus v0 au carré sur r fois 1 plus alpha t au carré fois le vecteur normal de la base de frein. نشوفوا un troisième exercice. Soit R, O, I, J, K, un repère orthonormé direct, considérons un point M matériel qui décrit dans le plan OIJ un mouvement suivant la trajectoire de la figure 1. L'équation de cette trajectoire est donnée en coordonnées polaires par ρ égale à 1 sur 2 fois ρ0 fois 1 plus cosinus de phi, où ρ0 est une longueur donnée, phi compris entre 0 et pi, et phi point supérieur strictement à 0. هاد ليكواسيون بولار هنايا حنا في الدرس كنا خدمنا ب ار او تيتر. فهنايا عاطينا غو اي في متفقين وهادو غو هو ار وفي هي تيتر متفقين. دونك ملي كنقولوا ايكواسيون بولار اولا يعني ايكواسيون دو لا تراجيكتوار في لي كوردوني بولار يعني كنشوفوا لا ريلاسيون اونتر ار اي تيتر اولا اونتر غو اي في. دونك هادو كيبقاو غير دي نوتاسيون طبيعي الحال. حنايا في الباك وقبل الباك كنا كنشوفوا ليكواسيون كارتيزيان يعني لا ريلاسيون اونتر اكس اي يغريك اي زد. ولكن هنا تزادتنا شي حاجه جديده اللي هي ليكواسيون دو لا تراجيكتوار اون كوردوني بولار اللي هي لا ريلاسيون اونتر ار اي تيتا اولا اونتر رو اي في. دونك هنا عطيني واحد المعلومه كذلك ان في كومبري انتر 0 و بي اي في بوين سوبيريور ستريكتومون 0 اللي غير في هاد الحاله ديال التمرين هذا. دونك هذا هو الشكل كيف ما كتشوفوا. عندنا هنايا اي جي اولا او اكس او يغريك وعندنا اورو اللي هي او ار اللي كنعرفوا و تيتا عموديه على اورو. دونك هذه راه لا فيغور بلان اللي شفناها في الدرس. دونك السؤال الاول démontrer que la vitesse de m dans r peut s'écrire dans la base euro et phi يعني la base pour l'air sous la forme la vitesse de m par rapport à r égale à ρ0 phi point cosinus de phi sur 2 moins sinus de phi sur 2 fois euro plus cosinus de phi sur 2 fois e phi. Donc نجاوب على السؤال هذا. بغينا l'expression ديال la vitesse في les coordonnées يعني dans la base polaire. Donc la première question غادي نكتبو مباشرة شنو كتساوي l'expression ديال la vitesse في les coordonnées polaires. On a v de m par rapport à r شنو كتساوي r point اولا هنا غادي نرمزو لها ب ρ point suivant euro plus r fois θ point يعني ρ fois phi point
suivant le vecteur e phi plus z point fois ez. ما عندناش هذه لاننا خدامين غير بلي كوردوني بولير. وهاد لي زيكسبرسيون ملي غادي نجيبوهم نشوفوا لي دوني اللي عطينا في التمرين. عطينا هاد المعطى هذا غو كيساوي 1 sur 2 غو 0 1 بلس كوسينوس دو في. فغادي نستغلوا هذه باش نجاوبوا باش نحدوا l'expression ديال لا فيتيس. دونك on a rho كتساوي rho 0 sur 2 fois 1 plus cosinus de phi plus cosinus de phi. دونك باش نحدو rho point غادي نديريفيو هادشي بكل بساطة. دونك لا ديريفي ديال rho او لا rho point شنو تيساوي rho 0 sur 2 هادو كونستون تخرج برا fois 1 اولا يعني فوا لا ديريفي ديال 1 بلس كوسينوس دو في اللي هي شنو هو لا ديريفي ديال الكوس هي ناقص سينوس. هنايا تخرج ليا موان. ولكن بلاتي ما ننساوش ان هاد في هادي ايت اون فونكسيون كيف ما شفنا في الدرس. لذلك لا ديريفي ديال كوسينوس دو في شنو هي موان في بوان فوا سينوس دو في. دونك في بوان فوا سينوس دو في. دونك غادي نعوضها تماك. مازال خاصني في بوان. لا ماشي مشكل في بوان نخليها بداك الشكل لانه نشوفوا ليكسبرسيون اللي طلبوا مني نبينها فيها في بوان يعني ما خلقش ليا مشكل. دونك على ما اعتقد كاينه في بوان. دونك ما كاينش مشكل في بوان كاينه. دونك غادي نعوض هادشي غيعطيني بلي لا فيتيس دو 1 بارابور ا ار كتساوي موان غو 0 sur 2 فوا في بوان فوا سينوس دو في بلس نعاودو ليكسبرسيون ديال غو هي غو 0 sur 2 fois 1 plus cosinus de phi fois phi point fois le vecteur unitaire e phi. هنايا نسيت le vecteur unitaire euro. حنا خصنا نكتبوها كيف ما طلبوا منا يعني غادي نعمل بغو 0 fois phi point fois cosinus de phi sur 2 اولا كنلاحظ انه هنايا عندي cosinus de phi sur 2 sinus de phi sur 2. اذا هنا خاصني نستعمل لي ريلاسيون تريغونوميتريك او لي ترانسفورماسيون تريغونوميتريك. هادو مهمين بزاف في لا ميكانيك دو بوين. لذلك بالنسبه لبعض الشعب كتحتاجوا بزاف هاد لي ترانسفورماسيون تريغونوميتريك ولكن راه بطبيعه الحال بشكل عام راه هادو مهمين. دونك شنو هي لا فورمول اللي غادي نحتاجو هنايا هي السينوس ديال جوج اكس اللي كتساوي جوج في الكوسينوس دو اكس في سينوس دو اكس. غادي نحاولوا نستغلوا هاد القضيه هادي. وكذلك بالنسبه للكوس لانه ما خاصش يبقى عندي كوسينوس خاصني كوسينوس دو في سور 2 سينوس ديال في سور 2. الوغ الا درناها بالنسبه لهاد السينوس هذا نعوضو بالنسبه لهاد السينوس اولا حنا باش نسهلوها غادي نعملو بداكشي اللي طلبين مني يعني غو 0 فوا في بوان فوا الكوسينوس ديال في سور 2 ها هي غو 0 فوا في بوان فوا سينوس ديال في سور 2 فاكتور. ثم هنايا نعملو حسب هادشي اللي عندنا هنايا غادي يبقى ليا ناقص واحد على جوج فوا سينوس دو في على سينوس ديال في سور 2 بلس هنا كيف ما قلنا عملنا بغو 0 فوا في بوان فوا سينوس ديال في سور 2 يعني غو 0 فوا في بوان ما غاديش تعاود تكتب غادي نكتب واحد على جوج فوا واحد بلس كوسينوس دو في مقسومة على سينوس ديال في سور 2. دابا هاد القضيه هادي علاش درتها وعلاش هي مهمه بحال هاد الاسئله هادو لانه كندير ليدونتيفيكاسيون مع ديك لا فورمول اللي طالبين مني نبينها فكنزيد نكثر نعرف شنو خصني نبين. نقدر كذلك شي حاجه انا ما حافظهاش نعرفها غير من هنايا وغيحسبها ليا صحيحه بطبيعه الحال. هنا كنلاحظوا انه داكشي اللي بقى سويفون اورو راه هو ناقص سينوس ديال في سور 2. دونك داكشي اللي سويفون اورو راه هو ناقص سينوس ديال في سور 2. اذا شنو خصني نبين خصني نبين بلي هاد سينوس دو في كتساوي جوج فوا سينوس ديال في سور 2 فوا الكوسينوس ديال في سور 2 فوا سينوس ديال في سور 2 ياك. كاين بلاتي هنا سويفون اورو انا باش عملت انا غلطت في التعميل هنايا خاصني ندير الكوس هنايا كوسينوس. دونك هنا غادي تولي عندي في المقام كوس وحتى هنايا كوس. وبالتالي دابا غادي نعوض سينوس دو في غو 0 فوا في بوان فوا الكوسينوس ديال في سور 2 هنايا تبقى ليا ناقص سينوس ديال في سور 2
fois le cosinus ديال phi sur 2 مقسومة على 2 fois le cosinus ديال phi sur 2 fois euro plus هادشي اللي سويفون او في حتى هو غادي ناخد عليه فكرة من هنايا. خاصني نبينو كيساوي الكوسينوس ديال في سور 2 وبالتالي هاد واحد بلوس كوس دو في اشنو خاصها تكون؟ خاصها تكون هي ياك عندي سينوس دونك لا عندي الكوسينوس، يعني الا بغيت الفوق يبقى ليا غير الكوسينوس خاص يكون هاد واحد بلوس كوسينوس دو في يكون كيساوي كوسينوس دو في سور 2 او كاري. فعلا كاينه هاد القضيه هادي كنعرفوا هاد لا غولاسيون دونك 1 بلس كوسينوس ديال جوج الفا سور 2 هادي راه هي كوسينوس دو الفا او كاري. دونك لاحظتوا معايا كيفاش انا ما حافظتش هاد لي فورميل هادو قدرت نبينهم. دونك غنجي نعوض هاد واحد بلس كوسينوس دو في بواحد ب 2 فوا الكوسينوس ديال في سور 2 او كاري على الكوسينوس ديال في سور 2 فوا او في وبالتالي كنحصلوا على l'expression demandée rho 0 fois phi point fois le cosinus de phi sur 2 fois moins sinus phi sur 2 fois euro plus cosinus de phi sur 2 fois e phi. La deuxième question. Déterminer la vitesse de m par rapport à r, يعني le module du vecteur vitesse. Ça fait يعني غادي نحسبوا le module مباشرة غير من هاد l'expression هادي. Donc la deuxième question, on a le module de la vitesse de m par rapport à r يساوي هاد الكونستون تتخرج برا ولكن منساوش نديرو لها لا فالور ابسولو كتبقى ليا غو 0 فوا في بوان فوا الكوسينوس ديال في سور 2. هنا نديرو لا فالور ابسولو ولكن راه ممكن نحيدوها. علاش ممكن نحيدوها؟ لانه عندي واحد لانفورماسيون على في بوان وعلى في بوان موجبه، يعني الا كانت في لا فالور ابسولو غادا تخرج وفي محصومه بين 0 و بي. دابا انا ما محتاجش الكوس ديال في، محتاج الكوس ديال في سور 2. دونك غادي ناطر في سور 2 غادي نلقى انا محصوره بين 0 و بي سور 2 وفي الانترفال 0 بي سور 2 الا درنا الدائره المثلثيه سي اون تراس لو سيركل تريغونوميتريك غادي نلاحظوا باللي دون الانترفال 0 بي سور 2 لو كوسينوس اي بوزيتيف وبالتالي يمكن ليا نحيد لا فالور ابسولو. دونك هاد ليكسبرسيون غتخرج بهذا الشكل هذا فوا دابا نديرو لو موديل ديال هادشي هذا راه كيساوي لا غاسين ناقص سينوس ديال في سور 2 او كاري يعني سينوس ديال في سور 2 au carré plus le cosinus ديال في سور 2 au carré. هنايا ما خاصكش تخليها اليوم بهذا الشكل هذا لانه خصك تلاحظ ان كوس او كاري زائد سينوس او كاري ديال لو ميم اليمون راه كيساوي واحد. دونك يبقى ليا كيساوي غو 0 فوا في بوان فوا cosinus phi sur 2. La troisième question. En déduire tau le vecteur unitaire tangent à la trajectoire. يعني هاد الطو هذا هو لو فيكتور ديال لو فيكتور طونجونسيال ديال لا باز دو فريني. دونك في هاد الحاله هادي هاد الطو اشنو تيساوي؟ كيفاش غادي نقدروا نستنتجوا التعبير ديالو؟ ديجا كنا قلنا هاد القضيه هادي في الدرس كنعرفوا انه لو فيكتور فيتاس اي بورتي بار لو فيكتور طو. متفقين معايا هنايا ولا لا؟ يعني فا كيساوي لو موديل دو لا فيتاس فوا لو فيكتور طو. اذا غادي نديرو ليدونتيفيكاسيون مع هاد لا فورمول اللي عندي سابقا مع لا فورمول اللي كنحصل عليها في لا باز دو فريني وغادي نعرفوا شنو كيساوي لو فيكتور طو. دونك هادشي اللي غادي نديرو هنايا لا troisième question. On a v de m par rapport à r شنو كتساوي؟ كتساوي غو 0 في بوان cosinus ديال في sur 2 fois moins sinus phi sur 2 fois le vecteur unitaire euro plus cos phi sur 2 fois le vecteur unitaire e phi. ومن جهة أخرى كنعرفوا أن le vecteur vitesse est porté par يعني كيساوي le module ديال le vecteur vitesse fois le vecteur unitaire tau de la base de Freinet. دونك غادي نديرو identification علما أن le module هو هادشي هذا فما نحتاج لا نعمل لا والو، يعني مباشرة غادي نلاحظوا باللي هادشي غادي يعطيني باللي طو هو هاد لا كونتيتي هادي. يعني غنديرو هادي كتساوي هادي وغتعطينا الجواب. تبقى لي هنا موان سينوس في سور 2 فوا اورو بلس
cosinus ديال phi sur 2 fois E phi. Donc حصلنا là l'expression ديال le vecteur tangentiel de la base de Freinet dans la base polaire. غادي ندوزو دابا la quatrième question. Montrez que l'angle E phi tau كتساوي phi sur 2. كيفاش غنحسبوا هاد l'angle هذا؟ هنايا كنفكر في القضيه ديال لو برودوي سكالير، لان لو برودوي سكالير تيبان فيه الكوس، وانا الا عرفت الكوس فغنعرف شنو كتساوي لونغل. متفقين معايا ولا لا؟ فغنبين بلي الكوس ديال هاد لونغل هذا كيساوي في سور 2، وبالتالي غادي ندير ليدونتيفيكاسيون وغادي نحصلوا له ان هذاك لونغل راه هو في سور 2. دونك هادشي اللي غادي ندير هنايا، ندير لو برودوي سكالير او في طو. دونك هذه هي الطريقه باش كنحسبوا لي زونغل في هاد لو كالكول فيكتوريال. دونك لا كاتريام كيسيون on a soit نديرو طو سكالير او في او لا او في سكالير طو، راه اصلا لو برودوي سكالير راه كوميتاتيف يعني تبادلي. او في سكالير طو يساوي، غادي ناخدو غير داكشي اللي مضروب في او في ليكسبرسيون ديال طو اللي هو كوسينوس ديال في سور 2. ما فيه لا صعوبه لا والو، يعني هادشي واضح جدا. دونك هادشي شنو غادي يعطيني؟ دونك من جهه اخرى كتبوا باللي او في سكالير طو شنو تيساوي هذا؟ لو موديول ديال او في فوا لو موديول ديال طو فوا الكوسينوس دو لونغل اونتر او في اي طو. وهادشي هذا غادي يعطيني باللي كوسينوس ديال او في طو، لانه لو موديول ديال او في كيساوي لو موديول ديال طو كيساوي واحد، كار سو سون دي فيكتور يونيتير، كيساوي الكوس ديال في سور 2 ومنه هاد لونغل هذا راه كيساوي في سور 2. شي غيعطيني بلي لونغل او في طو ايكال في سور 2. واخا هنا كاين واحد المشكل اللي هو نورمالمون علاقه بهذا الشكل هذا، كوس ديال واحد لونغل اكس كيساوي كوس ديال واحد لونغل ايكغيك، ما كيعطينيش بلي اكس كيساوي ايكغيك. هاد القضيه باش كديروها في الرياضيات. في الرياضيات ما عندكش الحق دير هاد القضيه، في الفيزيك ديرها ما كاينش المشكل، لانه في الرياضيات يعني كنركزوا بزاف على الامور الرياضيه وما كنحاولوا ما ننقزوش شي سطر لا ما بيناش شي حاجه. فنورمالمون هنا خاصنا نبينوا انه هاد لي دو زونغل راهم كينتميو لواحد الانترفال، مثلا بجوجهم كاينين في 0 بي سور 2 او لا. ولكن هاد التفاصيل هادو كيف ما قلنا تنهضروا عليها في الرياضيات، يعني كار هاد لا فونكسيون كوسينوس راه ماشي انجيكتيف، ما عندناش الحق نديروا هاد القضيه. ولكن المهم في الفيزيك ماشي مشكل، غير ديروها كوس دو اكس ايكال كوس دو ايكغيك، كطق بلي اكس يساوي ايكغيك، نفس الشيء بالنسبه للسينوس ولا الطونجونت. دونك غادي ندوزو دابا la question 4b. Représentez graphiquement le vecteur tau. حنا كنعرفوا ان لو فيكتور طو طونجونسيال على لا تراجيكتوار، دونك ولكن عندي جوج لي بوسيبيليتي، لانه واش نرسمو بهذا الشكل هذا ولا بهذا الشكل هذا على حسب شنو هو لو سونس ديال لو موفمون، ولا شنو هو لو سونس ديال لو فيكتور فيتيس، لانه طو مع لو فيكتور فيتيس عندهم لو ميم سونس. دونك باش غادي نعرف انا غادي نمشيو لهاد ليكسبرسيون ديال لا فيتيس اللي ديجا بيناها، هي اللي غتعطيني الجواب. غادي نمشيو لا كومبوزونت ديال في، لا كومبوزونت ديال في سويفون او في، وغادي نشوفوا واش غادي ديك لا كومبوزونت سالبه. الا كانت سالبه فلا فيتيس و او في غادي يكون عندهم منحيين متعاكسين، والا كان عندي يعني الكوسينوس ديال في سور 2 موجبه فغتكون لا فيتيس مع او في عندهم لو ميم سونس. متفقين معايا هنا؟ وبالتالي شنو تلاحظوا هنايا؟ تلاحظوا انه كيف ما قلنا سابقا ان في سور 2 راه شي حاجه اللي هي محصوره ما بين 0 بي سور 2، دونك الكوسينوس ديالها غادي يكون موجب. دونك عندي شي حاجه اللي هي موجبه سويفون او في. وما نساوش ان هاد لا كونتيتي هادي اللي هي غو 0 في بوان كوسينوس ديال في سور 2 ديجا اون مونطري كيلي بوزيتيف. دونك كيفاش غادي نرسم دابا؟ غادي نرسمو بهذا الشكل هذا. هذا هو لو فيكتور طو، ونفس الشيء بالنسبه لو فيكتور فيتيس. علاش ما نرسموش بهذا الشكل؟ لانه رسمته بهذا الشكل الثاني كنلاحظوا ان او في مع في عندهم دو سونس اوبوزي، وهاد القضيه هادي ما صحيحاش دابخي هاد لا فورمول ديال لا فيتيس. فغادي ندوزو دابا لا سانكيام كيسيون. déterminer gamma t et gamma n respectivement les vecteurs accélération tangentielle et normale.
إذا هنايا كنلاحظو في la sixième question en déduire ρ le rayon de courbure de la trajectoire ainsi que le vecteur unitaire n. يعني بالنسبة للفيكتور نورمال هنايا ديال لاكسيليراسيون ما غاديش نستعملو لا فورمول في كاري سور ار، انه ما غاديش تصلح لينا، فحتى غادي نحددو شنو كتساوي لاكسيليراسيون، عاد من بعد غادي خصنا نستنتجو شنو كيساوي لو رايون دو كوربور. دونك نبداو بعدا بالاكسيليراسيون طونجونسيال لانه غادي نحسبو فيها غير اون ديريفي. لا سينكيام كيسيون اون ا لو موديل دو لا فيتيس نرمزلو ب في، شنو كيساوي رو بوان فوا في بوان ولا رو فوا في بوان فوا الكوسينوس ديال في سور دو، هاك هي الاكسبرسيون ديالو. تأكدو منها، رو بوان فوا اولا رو زيرو فوا في بوان فوا كوسينوس ديال في سور دو. دونك دي دو في سور دي تي اللي هو لاكسيليراسيون طونجونسيال نرمزو ليها بغاما تي كتساوي رو زيرو، هادي كونستونط نخرجها برا، نديريفي في بوان فوا الكوسينوس ديال في سور دو. مننساوش ان في اي في بوان سون دي فونكسيون دو طون، دونك نراعي مزيان فاش ندير لا ديريفي. نديريفي في بوان تعطيني في دو بوان، نكونسيرفي كوسينوس ديال في سور دو، غادي ندير بلوس غادي نخلي في بوان ونديريفي كوسينوس ديال في سور دو. دونك غادي تساوي ناقص واحد على جوج، خرج ناقص هنايا على جوج فوا في بوان ياك. دونك غادي نخرجو، لا ماشي نخرجو واحد على جوج، غادي نديريفي في بوان في سور دو غتعطيني في بوان سور دو، قال لي في كاري في بوان كاري سور دو فوا سينوس ديال في سور دو. بالنسبه للاكسيليراسيون نورمال كيف ما قلنا ما غاديش نطبقو الطريقه ديال في كاري سور ار، ولكن غادي نطبقو هاد الطريقه هادي كنا شفناها في الدرس. حنا كان عندنا بلي لو فيكتور فيتيس كيساوي في فوا طو، ثم درنا لا ديريفي عطاتني بلي دو في سور دو تي اللي هي لاكسيليراسيون شنو كتساوي، هي دي دو في سور دي تي فوا طو، وقلنا بلي هادي راه هي لا كومبوزون طونجونسيال يعني ا تي بلس في فوا دي دو طو سور دي تي، وهذه هي لاكسيليراسيون نورمال. دونك شنو غادي ندير دابا، غادي نحسب غير هاد لا كونتيتي هادي، انا عندي شنو كتساوي طو ديجا بينتها، فغنحسب لها لا ديريفي وانا نحدد شنو كتساوي لاكسيليراسيون نورمال. دونك هادي بلا ما تكتبوها بطبيعة الحال هادي قاعدة في الدرس، اون غاما ان نتبعو لي نوطاسيون ديال التمرين شنو كتساوي لو موديل ديال لا فيتيس ديجا نحسبو هو رو زيرو فوا في بوان كوسينوس ديال في sur 2 fois la dérivée par rapport au temps ديال le vecteur tangentiel اللي كيساوي ناقص sinus ديال في sur 2 suivant le vecteur euro plus cosinus ديال في sur 2 fois le vecteur unitaire e phi يساوي rho 0 phi point cosinus ديال في sur 2 fois شنو هي لا ديريفي ديال ناقص سينوس ديال في سور دو فوا اورو، منساوش انه برودوي دو دو فونكسيون، وعندي كذلك ان كومبوزي لذلك الديريفي خاصكم تكونوا ضابطين. هنايا بالنسبه اللي يوقع لهم مشكل مع لي نوطاسيون اللي كنا درنا في الدرس، هنا عندنا اورو وحنا كانت عندنا او ار، فماشي مشكل، حنا كنعرفوا باللي لا ديريفي ديال او ار هي شنو، هي ار بوين او لا تيتا بلاتي، لا ديريفي ديال او تيتا كانت هي تيتا بوين فوا او ار، و لا ديريفي ديال او ار هي موان تيتا بوين فوا او تيتا. دونك غادي حنايا نعوضو ار برو و تيتا بفي، وحنا حددنا لي زيكسبرسيون ديال لي ديريفي. دونك نخرج واحد الموان، هنايا تخرج عندي في بوين سور دو، يعني لا ديريفي ديال في سور دو هي في بوين سور دو فوا كوسينوس ديال في سور دو فوا اورو، وهنايا نفس الشيء بلوس في بوين ولا موان في بوين سور دو فوا سينوس ديال في سور دو. وبلاتي راني نسيت شي حاجة،
نسيت شي حاجة في هاد الأولى. غادي ندير موان سينوس ديال في سور دو، يعني غادي نخلي هادي وندير لا ديريفي ديال اورو. دونك نكتبوها هنايا باش ما ننساوهاش. حنا ديجا كنعرفو بلي لا ديريفي ديال او تيتا بارابور او طون شنو كيساوي؟ كيساوي ناقص تيتا بوان فوا او ار. وبالنسبة لا ديريفي ديال او ار بارابور او طون شنو تيساوي هذا؟ تيتا بوان فوا او تيتا. انا محتاج دابا لا ديريفي ديال اورو غتكون هي في بوان فوا او في. دونك في بوان فوا او في. دابا عاد ندوزو لا دوزيام كومبوزونت موان في بوان سور دو فوا سينوس ديال في سور دو فوا او في بلوس كوس في سور دو. لا ديريفي ديال او في هي موان في بوان فوا او ار. دونك نرجعو هاد الموان هنايا فوا في بوان فوا اورو. نتوما نشوفو واش عندنا شي تعميل. داكشي اللي مضروب في او ار اللي مضروب في اورو بوحدو، وداكشي اللي مضروب في او في بوحدو. دونك تساوي رو زيرو في بوان كوسينوس ديال في سور دو فوا. بالنسبة لداكشي اللي مضروب في اورو عندي ناقص في بوان سور دو فوا الكوسينوس ديال في سور دو، وعندي كذلك ناقص الكوسينوس ديال في سور دو فوا في بوان. تبقى لي ناقص 3 سور دو كوسينوس في سور دو فوا في بوان فوا اورو. وبالنسبة للأو في غادي نعمل بموان. عندي هنايا سينوس ديال في سور دو فوا في بوان ناقص في بوان سور دو، يعني ناقص 3 سور دو فوا في بوان فوا سينوس ديال في سور دو. يعني هاد 3 دومي ممكن نعمل بها هي وهاد في بوان نخرجهم برا. دونك هادشي هذا فوا لو فيكتور يونيتير او في. كيف ما قلت لكم غادي نعمل بموان 3 دومي، غتبقى ليا ناقص 3 على جوج فوا رو زيرو فوا في بوان فوا الكوسينوس هنا او كاري فوا الكوسينوس ديال في سور دو فوا كوسينوس في سور دو فوا اورو بلوس اولا موان سينوس ديال في سور دو فوا او في. وقالوا لي من بعد حدد شنو كيساوي لو فيكتور نورمال يعني ان. هنا شنو هي الطريقة؟ حنا كنعرفو بلي لاكسيليراسيون نورمال شنو كتساوي؟ هي لو موديل ديال لاكسيليراسيون نورمال فوا لو فيكتور ان. يعني باش نحصلو على هاد لو فيكتور ان شنو غادي نديرو؟ يكفي اننا نقسمو لاكسيليراسيون نورمال على لو موديل ديال لاكسيليراسيون نورمال. ولكن هنايا ليدونتيفيكاسيون ساهله. علاش؟ لانه هاد لو فيكتور هذا اللي شاط لي هنا سي ان فيكتور يونيتير. متفقين؟ لذلك هنا من السهل انك تحدد شنو كتساوي لو فيكتور ان. يعني هاد الطريقه هذه اللي درتيها فتعطيك هادشي هذا، لانه هذا هو لو موديل. علاش هذا هو لو موديل؟ لان هذا فيكتور يونيتير. متفقين؟ وبالتالي نقدروا نحددوا مباشره شنو كيساوي ان. ولكن اتونسيون هنا كاين واحد الموان، غادي ناخذ هاد الموان هادي وندخلها لداخل. ولكن الا دخلت الموان لداخل غادي نحصل على لو فيكتور طونجونسيال. عندي شي مشكل في الحساب هنايا في هاد الباساج هذا. هنايا فاش خرجت موان برا نسيت هاد كاين عندي موان في هاد سويفون اورو. كتكون عندي هنا ناقص كوسينوس ديال في سور دو ناقص سينوس ديال في سور دو. وبالتالي شنو كيساوي لو فيكتور نورمال؟ كيساوي ناقص الكوس ديال في سور دو ناقص فوا اورو ناقص سينوس ديال في سور دو فوا او في. Passons à la question suivante. كنا دابا في السؤال رقم 5. السؤال رقم 5 ما طالبينش مني اصلا لو فيكتور نورمال. كاين ماشي مشكل، ديجا محتاجينه في السؤال 6. ولكن الاشكال ديال الطريقه نشوفوا واش نفس الطريقه ولا لا. On déduit ρ c'est le rayon de courbure de la trajectoire ainsi que le vecteur unitaire n. عندنا دابا شنو كتساوي لاكسيليراسيون طونجونسيال، فغادي نحتاجوها باش نحددو شنو كيساوي لو rayon de courbure. دونك هذا السؤال كلاسيكي تطبيق مباشر. السؤال رقم 6.
on a, d'après le cours, l'accélération normale. شنو كتساوي يعني لو موديل de l'accélération normale كيساوي v carré sur rho c يعني le rayon de courbure. هادشي عطاني بلي le rayon de courbure كيساوي v carré sur la norme ديال l'accélération normale كتساوي بالنسبة ل v carré هي rho 0 au carré fois phi point au carré fois le cosinus ديال phi sur 2 au carré. قسمها على بالنسبة لو rayon de courbure بالنسبة لعفوا l'accélération normale يعني غادي نحسبوا لو موديل ديالها. فاش غادي نحسبوا لو موديل ديالها نلاحظوا بلي لو موديل ديال هادشي هذا كيساوي واحد. ديجا درنا هاد الامر هذا وباين هنا كوس او كاري زائد سينوس او كاري كتساوي واحد. دونك هادشي هذا اللي بقى ليا هنا راه هو لا نورم اللي هي 3 sur 2 rho 0 phi point au carré cosinus ديال phi sur 2. شوفوا واش عندنا شي اختزالات. طبيعة الحال كاين في بوان وكاري يمشي كذلك رو زيرو تمشي ليا مع الكاري الكوسينوس كذلك يمشي مع الكاري. دونك شنو غادي يبقى عندي يساوي رو زيرو 2 sur 3 بعدا فوا رو زيرو فوا الكوسينوس ديال في sur 2. من بعد قال لي اون ديدوير لو فيكتور نورمال راه بنفس الطريقة حيت حددنا شنو كتساوي لاكسيليراسيون طونجونسيال فغادي نقولوا بلي لو فيكتور نورمال كيساوي غاما ان سور لو موديول او لا نورم ديال غاما ان وراه هي اللي درنا في الطريقه الاولى. دونك لا كيسيون سويفونت la question 7 déterminer l'expression de l'abscisse curviligne S de M comptée à partir du point correspondant à phi 4 0 on donne S de phi égale à 0 4 0. دونك بنفس الطريقه كيف ما درنا في التمرين السابق يعني لا ديفينيسيون ديال لابسيس كورفيلين يعني دائما كيكون فيه لو كالكول دانتيغرال. كيسيون 7 ا اون ا مباشرة اس دو تي كتساوي لانتيغرال لا بريميتيف ديال في دي تي كتساوي لانتيغرال بالنسبة لو موديل ديال لا فيتاس لقينا بلي كيساوي رو زيرو فوا في بوان فوا الكوسينوس ديال في سور 2 دي تي. كاين اتونسيون ردوا البال هنايا لانه هادشي اللي عندي هنايا كنلاحظ انه ما تيبانش فيه الزمن وبالتالي اللي غيمشي بواحد يعني غادي يمشي يدير طريقه ساذجه غادي يخرج هادشي هذا برا وغادي تبقى له الانتغرال ديال دي تي اللي كتساوي واحد ثم غادي يحسب بهذا الشكل هذا يعني ولا الانتغرال ديال واحد اللي هي تي ثم يقول غو زيرو فوا في بوان فوا كوسينوس ديال في سور 2 فوا تي بلس كونستانت ثم يحسب. كاين اتونسيون راه هاد في بوان هادي وهاد في اللي عندي هنا هادو سون دو فونكسيون دو طون. اذا خصني نفكر في هاد القضيه هادي ونحاول نحدد اون بريميتيف ديال هادشي هذا. كنلاحظوا انه عندي بريميتيف ديال او بوان اولا او بريم ثم ولفتو بعد بريم في الماط فور الكوسينوس ديال او سور 2 وهادي راه كنقدروا نعرفوا لا شنو هي لا بريميتيف ديالها. شنو هي السينوس ديال او سور 2 خاصني واحد لو كوفيسيون اللي هو دونك غادي نديريفي هادي شنو تعطيني او بريم سور 2 فوا الكوسينوس ديال او سور 2 وبالتالي خاصني ناخذ هاد الجوج هادي ونطلع الفوق. دونك لا بريميتيف ديال او بريم فوا الكوسينوس ديال او سور 2 هي جوج فوا السينوس ديال او سور 2. بالنسبه لغو زيرو راه كونستون تخرج برا لا بريميتيف ديال هادي هي 2 فوا السينوس ديال او ديال في عفوا ديال في sur 2 plus constante. عطوني اون كونديسيون انيسيال انه اس دو زيرو كتساوي زيرو وهادشي غادي يعطيني بلي 2 فوا رو زيرو. كاين اللي غيقول فين غادي نعوض هنايا تي بزيرو ما تنساش ان هاد فيه هادي باش ما تبقاش تلف ديما كتب في دو تي في دو تي. دابا غادي تعرف فين تعوض هذيك تي كتساوي زيرو. دونك هنا راه عندنا في دو تي كيف ما قلنا دونك غادي نعوض تي بزيرو تبقى لي السينوس ديال في دو زيرو sur 2 plus constante كتساوي زيرو. شنو كتساوي في دو زيرو؟ نشوفوا واش عندنا شي حاجه في التمرين باش نعرفوا شنو كتساوي في دو زيرو. هنا راه ما قالوش ليا اس دو تي كتساوي زيرو لا راه قالوا لي اس دو في ايكال زيرو هي اللي كتساوي زيرو يعني عطاوني كونديسيون انيسيال ماشي على لو طون على في. لذلك هنايا درت واحد الخطا بسيط لان ما انتبهتش
فهنايا حنا راه في اللي كتساوي زيرو، يعني ما غاديش نعوض هنايا تي اللي هو بزيرو، كان غادي نعوض في، تبقى لي سينوس دو زيرو. شنو تيساوي سينوس دو زيرو؟ هو زيرو، دونك غتبقى ليا لا كونستونت اي نول، وبالتالي اس دو تي شنو كتساوي؟ كتساوي 2 فوا رو زيرو فوا سينوس ديال في دو تي سور 2. Et la dernière question اللي بقات لينا: en déduire la longueur totale de la trajectoire considérée. شنو هي لا لونغور ديال لا تراجيكتوار؟ الا كان عندي مثلا تراجيكتوار سيركولير، فالمطلوب مني هو المحيط ديال هاد لو سيركل هذا. الا عندي اون تراجيكتوار اللي هي كورفيلين، فالمطلوب مني هو لا لونغور ديال هاد لا تراجيكتوار هادي. هذا هو المقصود هنايا، حيتاش غتجيكم شويه يعني كنلاحظوا ان لا تراجيكتوار ما عندهاش واحد الشكل اللي هو معروف. كون كانت عندي دائره غنحسب المحيط ديال الدائره، كون كان عندي يعني مسار مستقيم غادي نحسب الطول ديال هذيك الطريق، ساهل هادشي هذا. ولكن في هاد لا تراجيكتوار هادي شويه فيها الخدمه، مفيهاش الخدمه، غير هي ماشي اوزيال وصافي. دونك شنو غادي نستعملو هنايا؟ غادي نستعملو لابسيس كورفيلين. يعني كيف ما استعملنا في السؤال السابق ولا في التمرين السابق، فاش سولوني شنو هي لا ديغي اللي غادي يستغرقها لو بوين ام باش يكمل ان تور، نفس الفكره هنايا. لذلك شنو كنلاحظوا هنايا؟ غادي نلاحظوا باللي هاد لا تراجيكتوار هادي كتبدا من في ايكالا زيرو جوسكا في شحال كيساوي اخر قيمه ممكن تاخدها في. الا كنا في هاد النقطه هادي في كتساوي زيرو، وإلا وصلنا لهاد النقطه شنو كتساوي في كتساوي بي. دونك الطول ديال هاد الزاويه هادو هو بي، وبالتالي الجواب واضح. غادي نديرو اس كتساوي بي، او لا عفوا اس نحسبو ليماج دو بي باغ اس، وغادي نحصلو على الجواب، لانه اس هو اللي كيعطيني لابسيس كورفيلين، وهو اللي كيحسب ليا الطول ديال لا تراجيكتوار. هادشي اللي غادي ندير هنايا. ديجا ليكسبرسيون ديال اس حددناها، هي اخر حاجه في السؤال. دونك لا ديرنيير كيسيون 7 بي، اس دو في ايغال ا بي كتساوي ال avec L la longueur de la trajectoire. La longueur de la trajectoire. Donc, L يساوي غادي نعوضو هنا في بي، غتبقى ليا 2 فوا رو زيرو فوا سينوس ديال بي سور 2. شنو كيساوي سينوس ديال بي سور 2؟ كيساوي واحد، دونك L كتساوي 2 فوا رو زيرو. وبالتالي هذا هو آخر سؤال في هذا التمرين هذا. لأننا نتلاقاو في حصة مقبلة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.